قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحب الناس إلى الله أنفعهم للناس. مرحبا خالتو. أهلا يا عيني، كيفك؟ الله يخلي لي إياك يا رب. ام شو حضرتك؟ أم علي. كيف رمضان معك؟ الحمد لله، سيء والله، بس الحمد لله. ليش خير؟ الحمد لله من هالوضع المادي والغلاء والدنيا. أيوة. ومريضة، بدي كل شهر 800 ألف دواء. خير شبك شو؟ عندي 4 سوكي برقبتي و4 بظهري، ومريض سرطان وتنكس بالركبتين بدها مفصل هي. سلامة قلبك. وعملت حادث عم نول كلفني 40 مليون وما اعترف علي. بطلت ابني من الجامعة وبعته على لبنان وما عم بيشتغل هلا حتى عالج لي اجري، كانوا مهدديننا بالبتر، والحمد لله رب العالمين يا بنتي. ساكنة هون حضرتك؟ ساكنة ب 86 مدرسة. بيتك أجار؟ يعني فيك تقولي بين الأجار ومو أجار، الحمد لله. بس البيت الحمد لله، غسالة في، براد ما في، سقف توتي للمطبخ، حمام ما في، الحمد لله. طب كيف عم تدبري حالك خالته؟ مين المعيل؟ مين عم يساعدك؟ مين؟ الله وابني، يوم اللي بيشتغلي بيبعث لي، ويوم ما بيشتغل الحمد لله. وانت شو عم تشتغلي؟ والله ايام بالي ربطة خبز هيك، يوم اللي فيني امشي هيك. بعين الله. الحمد لله. طيب نحن فينا نزور بيتك؟ ايه تفضل، نروح نشوفه سوا؟ يعني انا بتشرف انك انت تستقبليني عندك. تفضلي. خلي لي اياك. حطك على راسي يا رب. تفضلي يلا يا عيني. خلي لي اياك يا رب. يا ها. هاي غرفة الخالة، ما عنا غيرها. تفضلوا. وهي حاطين فيها الخزانة وكم كركبة، ها جوا والفرشات هي. يلا ها تفضلوا. ها يعني تخت تخوت موت ما عنا، صوفايات ما عنا، ما عنا شيء الحمد لله، عنا رحمة الله. تفضلوا. وهذا المطبخ يا بنت الحلال يا رب. تفضل. هذا هو مطبخنا. تفضل. غسالتي إلى سنتين خربانة محروقة، والبراد محروق، ما لقينا لانقطع لأنها قديمة، والشكوى لله ما معانا نجيب. نغسل عايدنا وأنا مريض سرطان وعندي 5 سوكي، وما عندي معين غير صبي، وبعته على لبنان، بطلته من الجامعة مشان يقيم فيها. وعلى الله، الله هو دخيله اللي بيفرج. وبنسلم أمرنا لله تعالى وإلكم لصاحبين الخير شرواكم، وشكرا كثير إلكم. وهي وراقي أنا ها تثبت لكم على السوكي وعلى السرطان وعلى كل شيء. ها تفضل، هي تقاريري كلها، ها صورة دماغ. تفضلي. ايه بدون ما نشوف خالته والله صادقة يعني، وما في شيء ينحكى، الحكي محكي. ليكي ها هذا كل التحاليل، ليكي وحشاشة عظام قوية، بدي اعمل عملية ما بينعمل لها من حشاشة العظام. والشكوى لله الحمد لله، والله يكتر خير الله. وتعي شوفي اسا عندي الحمام. يلا ها ليكي ها هاي وضعنا. قايبين هن تاني الداخلي توتي وحاطين لها شراطين، بتلاقي البساس الجرادين الفيران كلها بتنزل علينا. هيك والحياة كمان. هذا هو حمامنا، تعي شوفي يا بنتي ها. هذا الحمام ها، طلع شفتي سقفه شو اسمه، حديد وحاطط له سطلة. يعني لبساس بتكوني خادية عم بحاجة قدرك لبستي بتفوت عليك جردون كله فعلا. أما على مصاري نعم الحمد لله رب العالمين، نشكر الله ونحمده الحمد لله. خالته ما اجى لعندك جمعيات مثلا؟ لا والله. حكيتي حدا يرممه؟ والله ما لكم اغراضي؟ والله ما حدا اجى لعنا خالتي، لا والله. خالته هلا اذا قلت لك شو اكثر شيء بتتمني او اكثر شيء بدك اياه او اول شيء هلا هيك بيخطر على بالك دغري؟ يعني كيف يعني؟ مثل كيف يعني؟ اي شيء بالحياة، اي شيء انت هلا متمنيتيه وبيخطر على بالك دغري قولي لي انا مثلا هذا اكثر شيء انا لازمني، اكثر شيء بدي اياه، اكثر شيء بحاجته يعني. يعني انا بحاجة هلا اعمل هالحمام وجيب غسالة مشان عصبي ليكي ميت هيك، والحمد لله رب العالمين. وبنطلب السترة من الله، والله يديم الصحة علينا وعليكم وعلى الجميع، ويوفق هالبلد ودخيله بقى الله يشيل هالغيمة السوداء. طيب سؤال. تفضل. هيك بدي لعبك لعبة. نحن بأنه منطقة؟ 86. نحن ب 86؟ اي يا عمي دغري دغري يعني ما اعطيتيني مجال. هدول لإلك. الف شكر، الله يكثر خيركم. طيب الله يرزقكم. نحن بأنه طابق؟ هذا طابق أرضي. أرضي هيك وطلعنا كل ايه أرضي، ايه هيك يعتبر أرضي. ايه ايه ايه. أنا ما بقى فيني أطلع أكثر. لا أرضي، هذا أرضي وأنا بطلع الدحبة. الله يقويك. الله يسلمك. وهي هدول كمان. الله يكثر خيركم ويرزقكم. شكرا كثير لكم. نحن بشهر الثالث. ايه بس بأنه شهر؟ شبقاسة؟ لا لا، شعبان، رجب. لا نحن برمضان. يا عمي خلص خالصة. يا الله هيك كثير. هدول لإلك، عيوننا إلك. شكرا. قلت لك عيوننا لك، خلي لي اياكي، انا اللي ابوس راسك. شكرا شكرا. خلي اياكي. رمضان كريم ان شاء الله. ان شاء الله علينا وعليكم وعلى الجميع. وراجعي على راسي. يعطيكي الف عافية. الله يعافيكم. اهلين يا بنتي، اهلا وسهلا فيكم. اهلين يا خيي، اهلا وسهلا، شرفتوا، 100 اهلا وسهلا.